الدهر الثاني The Archean Eon. الاسم أركيان مشتق من الكلمة الإغريقية أركيوس يلي هي بتعني قديم. هذا الدهر عبارة عن 1.5 مليار سنة. شو كان عم بصير بهال1.5 مليار سنة؟ يلي ما حضر الحلقة الأولى وقف الفيديو وروح احضر الحلقة رجع تعال. خفت النيازك يلي كانت عم تضرب بالأرض، وهيدا الشيء سبب إنه الأرض صارت تبرد، حرارة الأرض صارت تنخفض. يعني يلي كانوا صخور دايبة صاروا صخور صلبة، صار في عنا يابسة، صار فيك تمشي عليها. وهذا الشيء خلى العلماء يفترضوا انه اول قارة على وجه الكوكب كان بهالدهر، وكان اسم هيدي القارة اير. برودة الكوكب سمحت لكل بخار المي اللي كان حوالينا انه يتكثف يتحول لسائل، وبهاللحظة تكون المحيطات وصار في بحر. بما انه تكون المحيطات يعني صار في إمكانية للحياة. العلماء بيقولوا إنه الحياة ظهرت ببداية هذا الدهر، وأول الكائنات كانت البكتيريا. طب كيف تكونت أول خلية؟ بعد الأمور مش واضحة، بس في عدة نظريات بتفسر كيف حدث هذا الشيء. خلاصة هذه النظريات إنه في عدة تفاعلات كيميائية حدثت بالمكان الصح والوقت الصح. وهيدي التفاعلات الكيميائية على مر السنين أدت لنشأة أول خلية. والعلماء بيقدروا إنه هذا المكان يلي صارت فيه هو الثيرمال فينتس اللي موجودين بقاع المحيط. طب كيف في إمكانية لهالبكتيريا إنها تعيش بهذا الوقت مع إنه ما كان في أكسجين بالجو؟ الجواب لهذا الشيء بسيط. البكتيريا اللي كانت عايشة بالأول كانت انايروبيك، يعني منا بحاجة لأكسجين. بس بدي إياكم تعرفوا إنه الخلية البكتيرية مختلفة جدا عن خلايا جسمنا، تسمى بخلايا البروكاريوتيك. لما قارنوا الحمض النووي تبع كل البكتيريا اللي موجودة حاليا شافوا إنه كلهم عندهم أجزاء كبيرة متشابهة. هذا الشيء بدل على شغلة وحدة بس، إنه هول البكتيريا كلهم عندهم جد واحد. العلماء بسموه لوكا. امتى انوجد الحياة؟ وشي تم اثباته عن طريق كتير ادلة. بال2017 بغرب استراليا تحديدا قدرنا نلاقي على اقدم صخور موجودة على كوكب الارض. بهيدي الصخور قدرنا نلاقي احفورات يلي هن الستروماتولايت. هدول الاحفورات هي عبارة عن افرازات تجمعت على مر الزمن. هيدي الافرازات مصدرها بكتيريا. وبال2014 بجرينلاند قدروا العلماء يلاقوا على بايوجينيك كربون، يعني كربون كان موجود بكائن حي، وعمر هذا الكربون 3.4 مليار سنة. وهيدي الصخور عنا القدرة لتعقب الزمن تبعها عن طريق عدة طرق علمية. أحد أهم هذه الطرق هي الراديو أكتيف ديكاي. تفسير الراديو أكتيف ديكاينج شوي معقد، بس لحتى أعطيك فكرة، تخيل عندك بيتزا مقسمة ل 16 قطعة. إذا أنت كل يوم تاكل قطعة وفجأة جيت على البيت طلعت بالبيتزا لقيت بعد فيه 3 قطع، يعني ناقصها 13 قطعة، معناتها صارت 13 يوم. أكيد مش بهالسخافة، بس هيدي فكرة عن شو هو الراديو أكتيف ديكاي. وبعد مدة صار شي كتير مهم، ظهر برأيي أنا أحد أهم الكائنات الحية على هيدا الكوكب، وهيدي كانت لحظة مصيرية. اتطوروا الكائنات اللي كانت موجودة وظهر عنا نوع جديد اسمه سيانوبكتيريا أو البكتيريا الزرقاء. السيانوبكتيريا كان عندها القدرة انها تستعمل ضوء الشمس لتصنع المواد العضوية تبعها عن طريق عملية بتعرفوها اسمها فوتوسينثيسيس، اللي هي النباتات بتستعملها بهذا الوقت. ونتاج هيدي العملية كانت السيانوبكتيريا عم تنتج
أكسجين. أكسجين. بس الأكسجين هو يعتبر أوساخ بالنسبة للسيانوبكتيريا، وهو مادة سامة للسيانوبكتيريا. بس لحسن الحظ إنه الحديد اللي كان موجود بالمي كان عم يكمش هذا الأكسجين وينزله على قاع المحيط، وصار يتكون الايرون اور، وهذا هو الحديد اللي نحن هلا عم نستخرجه من المناجم. فإذا السيانوبكتيريا عم تنتج أكسجين والحديد عم يخطف أكسجين. هذا الأكسجين ما كان عم يطلع على الجو لحتى خلص كل الحديد. لما كل الحديد اللي بالمحيط تفاعل مع الأكسجين صار الأكسجين يطلع على الجو، وهذا الحدث اسمه The Great Oxygenation Event. وصارت كمية الأكسجين تزيد بالجو، وهذا الأكسجين مع الوقت سبب بتكون طبقة الأوزون. صار في عنا طبقة أوزون، وطبقة الأوزون بتحمينا من أشعة الشمس. بأول حلقة حكينا عن أول حماية اللي كانت الحقل المغناطيسي، وهلأ في عندك حماية تانية اللي هي طبقة الأوزون. خليهم براسك. بس ما تنبسطوا كتير، هيدا الأكسجين حيعمل مشكلة كتير كبيرة للكوكب. لتعرفوا شو هي المشكلة بدكم تحضروا الحلقة الجاي. وهلأ بيكون خلص المليار ونص سنة. هلأ نهاية الأركيان إيون، والحلقة الجاي حتكون عن الإيون الثالث يلي هو البروتيروزويك إيون. خبروني شو رأيكم بهذا الدهر، خبروني إذا عندكم أسئلة بحاول جاوبكم عليها، اعطوني رأيكم، بدنا دعم. باي.